السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهارده إن شاء الله موضوعنا عن تساقط الشعر. إيه هي الأسباب وإزاي نمنع تساقط الشعر؟ طبعا دي مشكلة بتواجه الكثير من الشباب والشابات. طيب، أولا نبقى فاهمين إن الشعرة دي في نمو. النمو ده حوالي 6 سنتي كل سنة، بتختلف من شخص لشخص حسب التغذية بتاعته وحسب الحالة الصحية بتاعته. آه، كذلك نبقى فاهمين ان حوالي 90% من الشعر بتاعنا في مرحلة نمو، وده بيقعد من حوالي 2 ل 8 سنوات. في مرحلة بعد كده اسمها انكماش لبصيلات الشعر، دي بتقعد من حوالي اسبوعين ل3 اسابيع. وبعد كده بتخش الشعرة في مرحلة راحة، تقعد فيها من حوالي شهرين ل4 شهور، ودي حوالي 10%. يعني 90% في مرحلة النمو، 10% في مرحلة الراحة. نبقى فاهمين ان يوميا يحصل تساقط طبيعي للشعر من 50 ل 100 شعرة يوميا، بيحصل ليهم تساقط، ده شيء طبيعي. طيب، في بعض الاحيان بقى بيحصل حاجة تانية غير طبيعية. ايه هي؟ الاقي شعر كتير على المخدة، او السيدة لما تيجي تسرح شعرها بالفرشة تلاقي شعر زيادة عن اللزوم، او تلاقي ان شعر مثلا الراس حصل فيه ان هو بيتقصف، وفي نفس الوقت رفيع زيادة عن اللزوم. وفي بعض الحتت في فروة الراس بيبقى فاضية شوية من الشعر. ساعتها الفتاة او الشباب بيقلقوا من هذا الموضوع، وبيبقوا عايزين يعرفوا ايه المشكلة، ليه في تساقط في الشعر بزيادة. طيب، احب اقول ايه هي اسباب تساقط الشعر. من اهم الاسباب القلق، التوتر، سوء التغذية، الضعف العام، الانيميا، بعض الخلل في الهرمونات زي الناس اللي عندها خلل في الغدة الدرقية، او الناس او الفتيات اللي عندهم مشاكل في المبيض اللي هو متعدد التكيسات. كل الحاجات دي بتؤدي الى زيادة في تساقط الشعر. ايضا الحمل، الولادة، الرضاعة، او التقدم في السن، الشيخوخة في حد ذاتها، او الناس اللي هي عندها اورام، او الناس اللي هي عندها أو اللي بتاخد كيماوي، علاج كيماوي. كل الاسباب دي بتؤدي الى زيادة في تساقط الشعر. ايضا الناس اللي هي اساسا بتستخدم صبغات للشعر بدون استشارة الطبيب، او بتجيب شامبوهات لتنعيم الشعر بدون استشارة الطبيب. طبعا ممكن يكون الشامبوهات ديت او الصبغات دي مش مناسبة لطبيعة شعرهم. كذلك في بعض السيدات او الفتيات بيشدوا الشعر بطريقة شديدة شوية، محكمة شوية، بيعملوا ضفاير وجدائل، وبيعملوا يعني اشكال معينة. دي بتشد على الجذور بتاعة الشعر وبتؤدي الى زيادة في تساقط الشعر. طبعا احنا بننصح من ان احنا ما نشدش قوي على البصيلات بتاعة الشعر، عشان الشعر ما يزيدش في التساقط بتاعه. زي ما قلنا في شامبو مناسب وفي شامبو غير مناسب. اللي يقدر يفيدك في هذا الموضوع هو الدكتور، لان في بشرة دهنية، في بشرة جافة، لازم نستخدم الشامبو اللي بينصح بيه الدكتور واللي مناسب للحالة بتاعة شعرك. طبعا مهم جدا ان احنا نبقى فاهمين في بعض الحاجات، مثلا زي جرعة زايدة من فيتامين ألف، دي ممكن تأذي الشعر بتاعنا. كل دي أسباب بتؤدي إلى ضعف وتساقط الشعر. في برضك أسباب موضعية في الجلد نفسه. في ناس عندها حزاز، في ناس عندها صدفية، في ناس عندها التهابات بكتيرية اللي هو الامبيتايجو في فروة الشعر، مثلا في فروة الراس. في ناس عندها قراع اللي هو أمراض فطرية في فروة الراس. كل الحاجات دي كلها من ضمن أسباب تساقط الشعر. طيب، احنا بقى اساسا النهارده عايزين نعرف ايه هي العلاجات المناسبة. قبل ما نخش في موضوع العلاج، الدكتور الاول بيسمع التاريخ المرضي، بيعرف
ايه هي المشكله، وبعد كده هو بيكشف على المريض، يشوف اذا كان في مشكله مثلا في الكبد، اذا كان في مشكله في الكلى، اذا كان في نقص في التغذيه، بيعرف اذا كان في انيميا، بيعرف اذا كان في خلل في الغده الدرقيه، وبيعمل فحوصات، بيعمل فحص دم عشان يشوف اذا كان في نسبه الهيموجلوبين اخبارها ايه. في بعض الاحيان بيعمل وظائف غده درقيه، او وظائف كبد، او وظائف كلى، او يعني بيطمن ويشوف ايه هي الاسباب الحقيقيه اللي ادت الى تساقط الشعر. طبعا مهم جدا ان احنا نبقى فاهمين ان لما بيكون في سوء تغذيه وكده، الدكتور بيكتب بعض المكملات الغذائيه المناسبه للمريض. هنذكر بعض الفيتامينات المفيدة في حالات تساقط الشعر، زي مثلا البنتوجار مفيد، الكبسولات بتاعت البنتوجار بتجيب نتائج كويسة. الهيرتون بيجيب نتائج كويسة. الهاي بوتنسي فورمولا كبسولات بتجيب نتائج كويسة. كل الحاجات دي كلها فيها فيتامينات، والفيتامينات دي عادة بيبقى فيها مادة البيوتين، فيها زنك، فيها فيتامين ألف، بتغذي بصيلات الشعر، لأن بصيلات الشعر دي هي اللي بتسحب الفيتامينات والعناصر الغذائية اللي بتمد الشعر وبتقويها. طبعا لازم نلفت النظر، لو كان في قشرة يبقى لازم نعالج القشرة دهيت، لأنها بتتسبب في ضعف الشعرة وبتؤدي إلى سقوطها. ففي بعض الأحيان الدكتور بيوصف شامبوهات ضد القشرة، على أساس إن دي بتزيل القشرة وبتحسن من النمو بتاع الشعر. في بعض الأحيان الدكتور بيدي مثلا حاجة زي المينوكسيديل فوم أو سوليوشن عشان يزود من نمو الشعر. احنا كمان ايضا في مادة الكافيين دي موجودة في مركبات كتير، بنستخدمها بطريقة موضوعية على اساس ان هي بتجيب نتيجة كويسة. طبعا احنا ما بننصحش الناس ان هي تشرب قهوة كتير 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 عشان تغذي الشعر، لان ده ممكن يؤدي الى مشاكل في الجهاز الهضمي. ولكن في مركبات بتتحط على الشعر فيها مادة الكافيين او مادة القهوة، ودي بتحسن النمو بتاع الشعر، زي مادة زي الألبسين أو المواد اللي هي زي في القافة. دي كلها حاجات بتجيب نتائج كويسة. اتفقنا ان في بردك كبسولات زي البرفكتيل والبرفكتيل بلس هير. كل الحاجات دي كلها دي مستوردة وبتجيب نتائج بردك كويسة، هي غالية شوية بس بتجيب نتيجة كويسة بالنسبة لنمو الشعر. طبعا انا هقول لكم على وصفة طبيعية عبارة عن ان احنا هنجيب زيت لوز حلو، على نجيب معلقة منه على زيت جرجير، معلقة من زيت الجرجير، ونضيف ايضا معلقة من زيت السمسم ومعلقة من زيت الجزر بطريقة متساوية مع زيت زيتون. يعني بنحط حوالي 5 انواع من الزيوت: زيت الزيتون، زيت اللوز الحلو، زيت السمسم، زيت الجزر، وزيت الجرجير. معلقة من كل نوع من انواع الزيوت دهيت، نخلطهم مع بعضهم ونحاول بقدر الامكان ندلك بيهم فروة الراس مرتين في الاسبوع. وتاني يوم على طول احنا بنحطها لمدة مثلا 7-8 ساعات اثناء فترة النوم. تاني يوم نغسل الشعر بتاعنا باي شامبو. هنلاقي نتيجة ممتازة جدا، ودي هتمنع من تساقط الشعر، وفي نفس الوقت هتحسن وتقوي الشعر، وفي نفس الوقت هتنعمه. ودي وصفة طبيعية متجربة. أرجو أنكم تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.